سلم النجاح يتكون من 4 خطوات. هم شفت هم سمعت مثل انا كادود، بدينا افك الدين والدين ردود. لا صيدوا لي الله شنو. ما بيعرفش يسوق، ما بيعرفش يسوق. متنا متنا. عدد الرقبة بما عددها من جد من شاء لك رقبة لو عمود. تعال ما شوف الرقبة، تعال شوف الرقبة يا الله. ماكو شيء. جونة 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 والله جونة جونة. السلام عليكم. عليكم السلام. عمو غني لي. ها؟ غني لنا. غني لي. اي. بس ترديني برايه. okay. ماشي. okay. وينك يا القلت؟ هذا انا. وينك يا القلت؟ هذا انا. ما عندنا كلب يحرسنا. وينك يا القلت؟ هذا انا. امريكا تحتاجني، المانيا تحتاجني، بريطانيا تحتاجني، دول الخليج تحتاجني، ولكن انا محتاج العراق لان العراق لا يحتاج الى احد. يا اقول لك انت عقلك يعني جاي يستوعب شنو جاي اسالاني؟ الحمد لله. خوش الحمد لله. مش عاود انت ملحد، زين مو مشكلة. شنو؟ يلا هسه شوي نصيحة لابو حجر، نصيحة عوفه ثابتة يعني. يلا بلي يا بلبول ما شفت عصفور بلي، خلينا نقرا خالد 10 دقائق فلبته. بلي يا بلبول ما شفت عصفور انقرب الطاوه، يلا سمعه وبينه وشاله. وين السلاح؟ آدم شال تفاح الله ذبه بنار، لو شايل سلاح ايش يعمل بآدم؟ حط شفك بشف القلم. الصفير الصفير صاحب زاجل على المنصة، ما له علاقة ترى الصفير وعلى ما له علاقة. خايب تعال، جروحي وصل للسماوات، خاف احرق الجنة وعيب من الله. خايب تعال. ولا سبب تزعل وتجرح بالكلام، تقلب الدنيا على راسه وتروح، لا معك ينفع تابو ولا كلام.